يعني على الشتاء وطواجن الشتاء. النهارده بقى جايين نعمل الطاجن اللي انتوا شايفينه ده، بس مش عايزه اقول لكم بقى حكايه. اولا بيخلص بسرعه جدا، يعني في 10 دقايق ويبقى معاكي احلى طاجن. ممكن تاكلوه بالليل في العشاء. ممكن برضك تفطروا بيه. وجبه غذائيه حلوه وجميله وسريعه، وكمان طعمه ايه يا سلام، بصراحه عظمه. والله تحفه بجد، لازم تجربوه لانه سهل قوي وبسيط، وفي الاخر هيديكي طعم حكايه. هنعمل الطاجن اللي انتوا شايفينه ده، طاجن البطاطا زي ما انتوا شايفينه بقى، بس هنضيف له ايه يعني مكونات هيخلي طعمه في حته تانية خالص. السلام عليكم حبايب قلبي، يا رب تكونوا بألف خير. معاكم سومة في البيت البسيط، والنهارده هنعمل الطاجن دوت. اتمنى ما تنسوش بالشير والاشتراك وتفعيل الجرس، ويلا بينا. واول حاجه هنسمي بسم الله اهم حاجه، ونصلي على الرسول. بعد كده هنجيب بطاطايه زي ما انتم ما شايفين، او على حسب ما انت عايزه. انا بالنسبه لي هعمل واحده بس، لكن انت عايزه تعملي 2 3 اعملي. وتبداي تقشري القشر بتاعها، وتبداي تقطعيها مكعبات زي ما انت ما شايفه كده. وهتجيبي الحله بتاعتك عشان هنسلقها، وتعمليها مكعبات صغيره عشان ما تاخدش معاكي وقت في السليق. بعد ما نقطعهم مكعبات بقى، تنزلي عليهم بكوبايه ميه، او طبعا على حسب المقدار بتاعك. انا هنا يا دوبك هنزل بكوبايه ميه واحده بس، وهبدا احطها على النار. مفيش 10 دقايق وهتلاقيها استوت معاك وبقت زي الفل. على بال بقى ما نحطها على النار بقى وتستوي، هنعمل المحلول اللي انتوا شايفينه ده. هنسمي بسم الله، وهننزل بكوبايه من الحليب، وهننزل بمعلقه كبيره من القشطه. المحلول اللي احنا بنعمله لها ده هو ده اللي هيديها الطعم اللي هيخليها خطيره بجد. بعد كده هتجيبي معلقتين من السكر، معلقتين اهوت من معلقه الاكل، يعني هي من نفس المعلقه انا حطيت بيها القشطه، وادينا اهوت بحط السكر. وبعد كده هتحطي ظرف من الفانيليا، ظرف واحد بس ما تكتريش. وكمان هنحط معلقه كبيره هرميه من النشا دوت هو اللي هيربطها وهيديها ايه التماسك. وبعد كده هننزل بمعلقه من الزبده، وتقعدي تقلبي ده كله. بس طبعا انا فضيته في طبق تاني عشان انا المفروض احطه على النار بس يدفى. انا مش عايزاه يعني يبقى فيه كتل كده او حاجه، لا مش عايزاه يسخن كمان، انا عايزاه يدفى بس مش اكتر من كده. هبدا يا دوبك احطه على نار دافيه على بال ما يدفي. اديني كده حطيته، كان البطاطا بتاعتي اتسلقت، واديني جبتها خلاص وفضيتها. هبدا اجيب الشوكه بتاعتي، اهم حاجه وتهرسيها كويس جدا. اهم حاجه بقى الخطوه دي، انك انت تهرسي البطاطا بتاعتك، ما تخليش فيها اي كلاكيع، يعني تخليها يعني مهروسه خالص زي ما انت ما شايفه كده. شوفي احنا هرسناها ازاي. ويا ريت بقى كمان لو تحاولي تجيبي البطاطا اللي هي لونها احمر، بيبقى طعمها حلو كده وبتبقى معسله وجميله. بعد كده تاخدي بقى الخليط اللي احنا كنا عاملينه، ويا دوبك دفيناه. شوفي هو سايل زي ما هو، يا دوبك دفيناه دقيقتين بس على البوتاجاز. وتبداي تقلبي ده كله في قلب بعضه، البطاطا في قلب الخليط اللي احنا كنا عاملينه. يا سلام بقى يا جماله يا جماله، مش عايزه اقول لكم بقى عظمه عظمه بجد. بعد كده دي اختياري بقى، لو تحط شويه مكسرات من عندك. انا عندي طبعا جوز الهند وشويه زبيب نزلت بيهم، لو انت مش عايزه تحطيهم ما تحطوش، بس بصراحه بيدوا طعم بردك حلو. يا ريت حاولوا ما تستغنوش عن جوز الهند، لان جوز الهند كمان هي اللي مدياله الطعم احلى واحلى. بعد كده هتجيبي الطاجن زي ما انت ما شايفه كده، وفي ممكن الطواجن الصغيره. انا بصراحه يعني حبيت اعملهم في حاجه واحده، ما حبيتش اعمل كتير يعني. لكن انت لو عندك الطواجن اللي هي الصغيره دي، اللي هي اصغر من دي كمان، تبداي ان انت ممكن تعملي 3 4، يعني على حسب عددكم. لكن انا عملته في الطاجن دوت كبير شويه. هبدأ بس بمعلقة زيت وأدهن الجوانب والقعر. طبعا أنا كسلت أجيب الفرش، بقى الجو ساقع والمواعين معلش، فأنا قلت أما أعمل بظهر المعلقة. فبظهر المعلقة كده وزعت الزيت على كل الطاجن. ويا سلام بقى، ما شاء الله ما شاء الله، بسم الله كده ما شاء الله. وننزل الخليط بتاعنا، الريحة كده طالعة جميلة، وهي لسه ما اتحطتش في الفرن. ناقص بقى خطوة كده هنعملها، خطوة حلوة قوي. أنا عندي هنا حليب بكون غلياه وحطاه في التلاجة، فطبعا تاني يوم بتلاقيه عامل كده يعني طبقة من القشطة. تبدأي تاخدي قشطة، بس متحاولي ما تاخديش معاها لبن، على أساس إن احنا مش عايزين يعني يبقى فيه سايل تاني على البطاطا.
كفايه السائل اللي احنا حاطيناه. فانا دوبك بس باخد الوش بتاع القشطه واحطه من على الوش. يا سلام بقى، يا جماله يا جماله. شايفين المنظر؟ شايفين الجمال يا جماعه؟ والله الطاجن بيتكلم، حاجه كده وهم خطيره بجد. ما بالك بقى لما تيجي تاكل الطعم بتاعها. طبعا الفرن بتاعي دلوقتي انا بسخنه، هبدا اروح دلوقتي احطه. على فكره هي ما بتقعدش اكتر من ربع ساعه. ولو لقيت الوش بتاعك ما احمرش، ايدي الشوايه دقيقتين. انا عملت كده، لقيتها احمرت من الجوانب بس من النص لسه شويه، فيا دوبك كده ايدت الشوايه دقيقتين وطلعتها. ما شاء الله ما شاء الله، الله اكبر. الريحه خطيره خطيره خطيره. بعد كده جبت معلقه حليب سخنه ونزلت عليها ببشر الشوكولاته، ويا دوبك اديتهم تقلبتين، ويعني سحوا بالشكل ده. يبقى انا كده رشيت كمان شوكولاته، يعني دلعت الطاجن بتاعي على الاخر. يعني مش عايزه اقول لكم بقى، لا تقولوا لي بقى مش عارفه محلات العبد ولا المحلات ما اعرفش ايه. لا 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 لا، هي المحلات بتاعتنا هنا وبس. مش عايزه اقول لكم بقى. تعالوا بقى ما نسمي بسم الله ونشوف الطعم. يا سلام يا سلام، مش ممكن. لا حقيقي بجد، لا يعني الطعم ما شاء الله وهم. الطاجن بتاع البطاطا ده حلو قوي قوي ومغذي، لأطفالكم، للكبار، للصغار. يعني ممكن تدوها للأطفال اللي بعد 6 شهور. وجبة غذائية حلوة قوي ومغذية ومشبعة، وكلها طبعا البطاطا ألياف، يعني حلوة قوي للناس اللي بتعمل رجيم. حاجة بقى مش عايزة أقول لكم، الطاجن ده وهم والله من الآخر. يا رب يكون عجبكم الطاجن بتاع النهارده. ما تنسوش بالشير والاشتراك، واهم حاجه تفعيل الجرس عشان يجيلكم وصفاتي اللي بعملها كل جديد بجديد. واستنوني في وصفه جديده ان شاء الله يا حبايب قلب سومه. والسلام عليكم.